أهلا بيكم متابعينا الأعزاء في كل يوم حدوتة. في البداية كده لو انت بتشوفنا على اليوتيوب ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة، لو بتشوفنا على الفيسبوك أو التيك توك أو انستجرام ما تنساش تعمل فولو للأكاونت وسي فيرست عشان توصلك الحواديت كل يوم أول بأول. هيكون ميعادنا بشكل يومي الساعة 8. ويلا بينا نشوف الحدوتة النهاردة من فيلم ايه. يلا بينا. وحدوتة النهاردة من فيلم دامبو بعنوان فأر موهوب. قال الفأر ترمس وهو يشير إلى الجريدة: انظر يا ديمبو، هناك مقالة أخرى تتحدث عنا هنا. نظرت السيدة جامبو والدة دامبو من فوق كتف ترمس وقالت بهدوء: يا لها من مقالة جميلة، ولكن مع الأسف الصورة ليست واضحة. لماذا بالكاد يمكنني رؤيتك يا ترمس؟ حدق ترمس في الجريدة وقال وهو يتفحص المقالة: لحظة، إن هذه المقالة لم تتحدث عني على الإطلاق. قالت السيدة جامبو وهي تهدئه: لا بأس، الجميع يعلم مدى أهميتك. ولكن تيرمس لم يكن متأكدا، وقال: هل أنا مهم فعلا لهذه الدرجة؟ إن دامبو هو الذي يمتلك الموهبة وليس أنا. وابتعد تيرمس وهو حزين، وأخذ يتمتم: لابد أن أجد طريقي لكي أصبح مشهورا بنفسي، ولكن كيف؟ وفجأة فرقع بأصابعه وصاح: وجدتها، سأتعلم الطيران أنا أيضا، وبهذه الطريقة يمكن أن نصبح أنا وديمبو مشهورين معا. وتسلق تيرمس إلى قمة أعلى خيمة في السيرك، فقد تعلم دامبو الطيران عن طريق القفز من فوق الأشياء. وتمنى تيرمس أن ينجح الأمر معه أيضا، وفرك يديه معا وتمتم: لنرى ما سيحدث. ثم قفز من فوق الخيمة ونظر للأسفل. كانت الأرض تبدو بعيدة للغاية. يا للهول! ابتلع ترمس ريقه: ما الذي فعله؟ وبدأت الأرض تقترب أكثر فأكثر. فأغلق ترمس عينيه بقوة، وفجأة شعر بأنه يرتفع لأعلى. عندما فتح عينيه وجد أنه معلق في خرطوم ديمبو، فقال وهو يلهث: يا للعجب، أشكرك يا صديقي. فابتسم ديمبو لصديقه الصغير، ووضع ترمس في قبعته، واستقر ترمس داخل المكان المألوف بالنسبة له. إن الطيران ممتع أكثر عندما تقوم أذنا دامبو بكل العمل. وسرعان ما هبط بجوار السيدة جامبو، وصاحت: يا إلهي ترمس، أنت بأمان؟ عندما رأيتك تسقط شعرت بالقلق الشديد. لا أعرف أنا وديمبو ماذا كنا سنفعل بدونك. فارتعشت عيناه وقال متأملا: لم أفكر بهذه الطريقة أبدا. قد لا أكون ممن يأتي ذكرهم في أخبار الصفحة الأولى، ولكن من يهتم بذلك. أنا أعلم أنني مهم، وأصدقائي يعلمون ذلك أيضا، وهذا هو ما يهم. وابتسم ترمس، وقد كان لديه الكثير من موهبته الخاصة، وهذا كاف بالنسبة له. وتصبحوا على خير. لو عجبتك الحدوتة ما تنساش تكتب لنا رأيك في التعليقات وتعمل لايك وتعمل فولو للبيج وتشير الفيديو ده عندك لو عندك أطفال أو لأصحابك اللي عندهم أطفال، وتساعدني على إن المحتوى ينتشر. وأشوفكم في حدوتة جديدة، وهنبقى مع بعض إن شاء الله بشكل يومي في كل يوم حدوتة.